اسف بركي مانك فاضية اليوم. قال مو فاضي. اسمعوا هالحكي، معقولة يا استاذ؟ ولو لك هذا مانو شايفك ولا انا معبرة. لك ظريفة ظريفة، ما اختلفنا، بس ما بتزبط، ما بتزبط ابو السعود. لك اذا بنازير بوطه ما بتعرفها. شيل هالفكرة من راسك، بين عنه رجل مناسب. انا بحلم بيك. والله عليك وحش يا برلان. أهل الغرام بموعده الجديد، تنين بعد الأخبار على الجديد. بحلم بيك.